لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله مولانا العظيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اجعلها أمسية محمدية اللهم اجعلها أمسية في ذكر الرحمن ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب صلوا على سيدنا محمد يلا الحضرات صلوا على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على لا إله المقصود يا الله وحلوا بمجلسي شريف لدى الورى وحلوا بأوصفي لها البدر قد يهوى الوقف على زمزم خلوني نروى منه واحببنا يا محمد أرايت في حبك دوا الوقفين على زمزم خلوني يا الحاضرات نروى منهم والله أحببنا سلطاننا